صدق الله العظيم الذي خلق الكون فأتقنه وسن الدين فأحسنه وأنزل القرآن وأعلنه وقدر الرزق وكونه وأنبت الزرع ولونه وزين السماء بنجم وعنونه وأرسل الأرض بجبال مهيمنة وأجرى السحاب برياح معينة وأنزل الغيث وزينه وأعلى الحق وبينه وأذل الباطل وشينه سبحانه ما أعلى مكانه وأعظمه وأعز سلطانه وأكرمه لا راد لما قسمه ولا موجد لما أعدمه سبحانه من إله رؤوف ما أحلمه لا شريك له ولا إله معه صدق الله العظيم الذي أوجد الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات وأرسل رسوله بالهدى والبينات وعضده لمن أنكر به بالمعجزات أنزل التوراة والإنجيل والزبور وأتمها بالآيات علام الخفيات قاضي الحاجات لا يعزب عنه مثقال حبة في الأرض ولا في السماوات مجيب الدعوات فالق الإصباح ومبدد الظلمات والنظر إلى وجهه الكريم نهاية الغايات جعل الدنيا فانية وخيرها بالصالحات يعلم الغيب وما يكون وما سيكون وما قد فات تنزه الباري عن الأخطاء والزلات لا تختلف عليه اللغات يسمع دبيب النمل وخافي الهمسات والأرض جميعا قبضته ويطوي السماوات سبحانه ما أحكمه وما أعدله ما أحكمه وأعدله في جميع الأمم والرسالات أعد للمؤمنين يوم القيامة عالي الدرجات وأنهار وجنات وحور حسان مقصورات وأنهار من خمر وعسل مصفى وعسل مصفى من الشائبات ونمارق مصفوفات وزرابي مبثوثات وسرر مرفوعات وأكواب موضوعات وعيون جاريات لا يمسهم فيها نصب ولا كدر ولا كدر ولا منغصات وأعد للكافرين يوم القيامة أسفل الدرجات في جهنم وبئس الحياة لا يخرجون منها ولا يذوقون فيها رجع ولا ممات في أودية سحيقة وويلات جيرانهم فيها فرعون وهامان والمؤتفكات تنهش أجسادهم العقارب والحيات لا تنفعهم أموالهم ولا أولادهم ولا أولادهم ولا شهادات لا يعودون إلى الدنيا فيعملون الصالحات فالنار مثواهم ومأواهم لا مفر منها لا مفر منها ولا تخرجهم واسطات صدق الله العظيم الملك الواحد القهار جعل العزة لله ولرسوله وللمؤمنين
وجعل الذلة للكافرين الفجار أمرنا بالجلوس مع الصالحين الأبرار وحذرنا من الاقتداء بالملحدين والكفار سبحانه من إله عظيم جبار سبحان الله كلما سبح فلك ودار سبحان الله ما تعاقب الليل والنهار سبحان الله عدد ما غرد طير وطار سبحان الله عدد ذرات الهوى والتراب والبحار صدق الله العظيم الذي خلقنا فسوانا وأكرمنا فهدانا ووهبنا فأعطانا ورحمنا وآوانا ورزقنا فكفانا وأسبغ علينا نعمه ألوانا وأسبغ علينا نعمه ألوانا وأنزل علينا القرآن شفاء فداوانا وفضلنا بالإسلام وجعلنا فيه إخوانا وجعل الإيمان للمحسنين برهانا وجعل مرض القلوب للمنافقين علوانا سبحانه من إله حليم لم يزل واحدا ديانا سبحانه تنزه كلامه عن اللغو والإثم تنزه كلامه عن اللغو والإثم والبهتانا سبحانه عدد ما ارتوى من حرنا عطشانا سبحان الله عدد ما جاءنا غيث ونقطانا صدق من لم يزل جليلا صدق من حسبي به كفيلا صدق الهادي إليه سبيلا صدق الله ومن أحسن من الله قيلا صدق الله الواحد الكريم الملك البر الرؤوف الرحيم صدق الله وحده وأنبياؤه صدق الله الواحد الكريم الملك البر الرؤوف الرحيم الغفور الشكور الحليم السميع البصير العليم قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم ونحن على ما قال ربنا جل ثناؤه وتقدست أسماؤه وجلت آلاؤه وشهدت أرضه وسماؤه ونطقت به رسله وأنبياؤه ونطقت به رسله وأنبياؤه من الشاهدين اللهم اجعلنا بهذه الشهادة صادقين وبهذا الصدق عاملين وبهذا العمل مخلصين وبهذا الإخلاص موحدين وبهذا التوحيد مؤمنين وبهذا الإيمان محسنين وبهذا الإحسان موقنين وبهذا اليقين متقين وبهذا التقى مهتدين وبهذه الهداية محافظين وبهذا الحفاظ مداومين وبهذا الدوام معاهدين وبهذا العهد سائرين يا رب العالمين واحشرنا اللهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فأصبح من النادمين وفي الآخرة من الخاسرين وأوجب لنا الخلود في جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين
اللهم لك الحمد وأنت للحمد آمين.